نجربوا نتاكدوا معاكم، عندكم شكوك في العلاقه. مرحبا رضا، با رضا، اخبارك حبيبي؟ كلشي بخير؟ خويا مصطفى، مزيان بخير، لاباس عليك يعني. انت رافق من الناس؟ الله يحفظك خويا. رافقتي من الناس؟ لا لا لا، ما فيقش، ما فيق مع 2 ديال الليل اخاي، ما داك الشيء علاش 2 الليل، 5 من الليل. مالك اخويا؟ علاش ياك لاباس؟ لا، عندي الخبز، هذاك الشيء علاش. الله يعاونك اخويا، يا سلام اخويا. امين، شكرا، الله يحفظك اخويا، الله يكبر بك. يا سلام اخويا، شهيتينا دابا شي خبيزه سخونه. مرحبا، والله الا مرحبا، على راس عيني يا خويا مومو. برافو عليك اخويا، الله يكبر بك حبيبي. وراك شوف، ديما ديما منشطني في الاذاعة ديالك. الله يحفظك اخويا، الله يحفظك حبيبي. بغيتي تجرب فاتحه؟ هذه عامين انت مع فاتحه. بغيت عامين وعامين، وكنا حتى 6 شهور ما هضرناش انا وياها، هذاك الشيء علاش. حصلت عليها شي حاجة وما عجبنيش الحال وتقطعنا من الكلام بيناتنا. 6 شهور يلاه عاودت رجعت، هي رجعت. تفرقتي معها شحال؟ 6 شهور ما هضرناش، كي سميتو من برمضان. من رمضان تخاصمتوا وما بقيتوش تهضروا مع بعضياتكم، تفارقتوا؟ ما يلا تفارقنا في مرة واه، ولا اتصلت بيا دابا حاليا. واخا، وهادي شهر باش رجعتوا مع بعضياتكم وليتي كتشك فيها؟ شهر باش دابا نشك من قبل انا، حيت فاش تفرقنا انا وياها حيت لقيتها كتهضر مع دراري، داك الشيء بقى فيا الحال بزاف. تفرقتي معاها حيت لقيتها كتهضر مع الدراري هادي 6 شهور. واه، مشيت عارف واه، داك الشيء علاش. درتي؟ مشيت خرجت واحد النمرة ديالها، مشيت جبتها واحد سميتو واحد l'agence. درتها في التليفون ديالي، بغيت نعرف ما كتهضر، حيت ملي كنقول لك كتهضري مع بناني كتقول لك انت مريض، كنقول لها واخا دابا نعرف شكون اللي مريض. خرجت ديك النمرة ديالها لقيتها في التليفون ديالي، بغيت نعرف ما كتهضر كذا مع الالوفات، اللي من اسبانيا، اللي من المغرب، جميع البلايص. المهم كي درتي دابا تلقى خديتي نمره التليفون ديالها؟ هي خديتها؟ خديتها انا مصطفى، مصطفى مشيت جبتها واحد داك الشيء على تما مصطفى، بغيت نعرف ما كتهضر، كتهضر مع الناس وداك الشيء علاش بقى فيا الحال انايا. دابا هادشي درتي غير قانوني دابا انت ياك؟ مع illégal هادشي. واي. واه. عندنا مصطفى والله 18. خويا رضا، خويا رضا، نقول واحد القضيه. شوف حبيبي اخويا، شوف العلاقة اللي توصلك لهذا الشيء ما عندك ما دير بها. واي دابا بغينا حيت دابا نتايا هذه علاقة toxique. علاش؟ لان دابا هي دخلت الشك في راسك على انه داك الشيء اللي كتقول لها انه هي كتهضر مع الدراري ماشي صحيح، donc شكيتي انت في راسك، donc مشيتي نتايا بطريقة غير قانونية خديتي la carte ديالها هي باش ديرها انت في التليفون باش تشوف les messages كيوصلوا. ولكن هي لقيتها متصاحبه مع 18 واحد، من غير انا كاين 18 واحد، ماشي انا اللي كاين 18 كذا مع 18. 18 18 expression ولا 18 18؟ واش 18 واش عبارة ولا 18 vraiment 18؟ اه vraiment. vraiment. اللي كتعرف عليه كتقول له ما عندي شي واحد، تعرف على هذا وهي غادية. والمشكلة الكبيرة اخي مومو كتخرج معايا يوميا، شنو نقول انا حتى كنت في قنيطره، هي في قنيطره، كتخرج معايا يوميا، كنتلاقاو انا وياها يوميا الصباح والعشيه. واخا اخويا، واخا اخويا، نعيطوا على بنت، نعيطوا عليها، نعيطوا الفاتحه. واش انت مستعد انك تهضر معاها في الاخر باش ما كان؟ واحد الساعة مومو، مرحبا، لا رضا. واخ لا بلاتي، سواء اختارت رضا ولا ما اختارتش رضا تهضر معاها. المهم انا غنقول اللي كاين وصافي، اختارت رضا غنهضر معاها، ما اختارتش غنقول لها شنو كاين وصافي، الله يعاونها. واخا نعيطوا. الو الو، السلام عليكم، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ لا، الحمد لله. ياك ما فيقتك من النعاس؟ لا، ماشي مشكل. نقدم لك راسي لاله، معك فاتي من شركة ورد المغرب، حنا واحد الشركة كنبيعوا الورد ومرة مرة كنديروا قرعه صغيره، ومبروك عليك هاد المرة تهزات numéro التليفون ديالك وربحتي معنا مشموم الورد. لما تبغي تهديه؟ الا كنتي مخطوبه، مزوجه، في شي علاقة مع شي حد، ودير الفرصة ديالك تصيفط ليه هاد المشموم حتى لعندو. عطيني السمية ديالو، المدينة ديالو، رقم التليفون، وانا كنتكلف لك بالباقي. الو. انت الناس عاوتاني نعستي؟ الو. فتيحه، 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 تكون طفاتو حبيبي، تكون طفاتو. المهم سمعات هي كلشي، سمعت انا شنو ضروري هادشي كامل. خويا رضا، انا واحد السؤال نسولك اخويا، دابا انت درتي واحد الحاجة ما كانش خصك ديرها، مشيتي خديتي التليفون ديالها باش درتي الواتساب ديالها، فاش درتي الواتساب ديالها لقيتها كتهضر مع 18 واحد، 18 واحد ماشي عبارة expression، 18 واحد على 18 واحد كتهضر معاهم، ياك؟ لقيتها كتهضر مع 18 واحد، كيهضروا معاها على اساس صاحب، ياك؟ زعما راكم تعارف. صاحب، ومن يسولوها كتقول لهم انا متصاحب ما والو. واخا، وباقي معاها انت؟ وانت باقي معاها انت؟ انا كلشي هضروا معايا. وانت باقي معاها انت؟ قالوا لي الصراحة باقي معاه، وهي المشكلة هي اللي لاصقه فيا، ماشي لاصقه فيا، هي لاصقه فيا. انا ما بغيتش نسمح فيها، حيت علاش ما ناويش نتخلى عليها الصراحه، ما بغيتش، حتى انا عندي خواتاتي ما بغيتش نتخلى عليها. ولكن انا مومو في هذه السيمانة داير نجي لدار، داك الشيء علاش، حيت هي عندها جداتها مريضه، غير السيمانة ان شاء الله داير نجيب ولادي نخطبها، راه اخبار هي كلشي. انا حيت البارح صونيت لقيتها occupée شي تقريبا شي 45 دقيقه، قلت لها ما كتهضر، قالت لي مع صاحبتي. ماشي بغيت نعرف انا وصافي. هاد السيمانة غتمشي تخطبها من دارهم؟ هاد السيمانة هادي، حيت جداتها مريضه، حيت درنا في هاد السيمانة ان شاء الله هادي نجيب ولديا. غتخطبها حيت جداتها مريضه؟ حيت جداتها كانت مريضه، حيت عيانة شوية. وكانت جداتها صحيحه، اش غادي دير؟ غتزوج بها نيشان؟ غير شوف، الخطبة المسائل كلشي ديالي، يعني انا ما غاديش زعما نرجعوا لقدام ماشي اللور. رجعوا لقدام. ضروري حوايج. نمشيو للور. خويا رضا. هادشي اللي كان اخويا مومو. انا وياك حنا عايشين نفس الحاجه، انا وياك عايشين. شوف، الفياق بكري والفياق بالليل راه كيقدر ياثر لك شوية على التركيز، ياك؟ والله الصراحة والله. ممكن انا جداً. كنت اشوف النعاس اخايا مومو. انت ما كتنعسش، انت ما كتنعسش. شوف، من 2 د الليل صرت، من 2 د الليل وانا فايق صرت 12 د الليل، كان الساعة د المغرب كنوض الخدمة ديالي. لا، دابا انت بشوف، بكل وضوح نقول لك اخويا رضا، انت يا قلت نعاس لعبه فيك وراك غير كتخربق شي باش شي الهضره كتخربق فيها، الهضرة كتقول كتخربق. خويا رضا، خصك تمشي ترتاح وتنعس مزيان، انا ما عندكش نهار repos؟ لا، عندي مرات 15 يوم كندير 15 يوم في الشيخ، مرات 15 يوم كندير repos. مرة في 15 يوم. 15 حد كنخدموا حد كنريحوا. واخا، لا، هادشي صعيب عليك حبيبي، انت خاصك ال système. شوف حبيبي، كاع اللي كيفيق، شوف كاع اللي كيفيق هكذا. الحياة هي هذه اخويا، الحياة هي. لا حبيبي، الحياة هي هذه، الحياة هي تنظم الوقت ديالك اخويا، وهي تهلا في راسك وتهلا في صحتك وتنعس مزيان. الحياة هو انه كتفيق اخويا مع 2، معناتها خصك تنعس، خصك دير la sieste، خصك دير الرياضه، خصك تكون مالي في راسك. الحياة هو انه معناته عندك خدمة انت صعيبه، ما خصكش تخلي اي واحد يبرزط لك ال système ديال الحياة ديالك خويا. الحياة معناتها انه الصحة مهمة جدا، وما تخلي حتى شي حاجة في الحياة تاثر على الصحة ديالك. هذه الحياة هي هذه. الله يحفظك اخويا. خويا، حضر راسك اخويا. ناس مع 12 الليل وتفيق مع 2 اصاحبي، تمشي تخدم في المخبزه، كي غادي دير لها؟ كي غادي تنعس ساعتين في 24 ساعه؟ والله الا ساعتين. وسوبرمان كينعس، وسبايدر مان كينعس، سبايدر مان، شتي الافلام ديال سوبرمان كينعس، سي كيمشي ينعس السيد. ولفنا هاد الاوقات. لا لا، بلاتي اخويا، بلاتي اخويا، بلاتي بلاتي اخويا، بلاتي الغزال، بلاتي حبيبي، بلاتي اخويا. شوف، غيهضروا معاك الناس يهضروا معاك، تكلموا مع رضا، تقولوا رضا 05 30 330 330، 05 30 330 330. والله يرحم باك، ما دير في الطاجين ما تحرق حتى تنعس، خاصك تمشي تنعس. شي دابا انت شي واحد في الزنقة قال لك اش سير تنعس، راه عطاك نصيحه. والله العظيم. ارتاح حبيبي، راه الدماغ ما كيكونش كامل. دابا انت الدماغ ما كاملش باش تفكر مزيان. راه باينة. باش تفكر مزيان. donc الله يسهل الامور، الله يعاونك اخويا رضا، وغادي يتكلموا معاك الناس دابا شويه، خليك معنا دابا شويه، يتكلموا معاك الناس 05 30 330 330. المشموم test رضا، عيطوا بزاف، راكم كتعيطوا بزاف، تكلموا مع رضا، رقم رضا ورقم شنو سميتو في رضا، و18 الواحد اللي حصل السيدة اللي فاتحة بغا يهضر معاها، 18 واحد اللي كيهضر معاها وكتكلم معاها وبغى يتزوج بها وبغى يدير بزاف د الحوايج دقه واحده. شنو تقولوا ليه من بعد ما سمعتوا في المشموم test؟ 05 30 330 330. بدر، اخبارك؟ السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي، كلشي بخير؟ في امان الله، الحمد لله اخويا. الحمد لله حبيبي، بارك. شكون بدر؟ شنو تقول لرضا؟ اللي غادي نبغي نقول لرضا، نعطيه واحد النصيحة انه يرتاح شي شويه، يقاد الامور ديالو ويعرف بالله راه هاد السيدة اللي هو اصلا تيقول كتهضر مع 18 واحد، عنده واحد الشكوك هاد السيدة ومازال باغي يزيد القدام. يعني راه انت كتشوف راه واحد relation toxique وباغي تدخل ليها. باغي تدخل لها، باغي تدخل لها برجليك، باغي تدخل لها زعما. باغي يدخل لها، باغي يدخل العافية برجليه. يعني اخويا شوف، باش ما نقولوش لك انك تخلى على هذه السيدة وعيش اخويا وحياتك، وشوف واحد العلاقة تكون نظيفة ونقيه، ما تكونش واحد العلاقة سامه. ما بغيناش نجيو كنيسان، يعني من الافضل انت شوف غتاخذ القرار راسك. يعني انت راه العافية كتشوف فيها وبغيتي تدخل لها. انت اللي خاصك اخويا باش تفكر مزيان هو خاصك ترتاح وتنعس مزيان. باش حيت هذه راه علاقة ديال الزواج، راه c'est relation durable. Oui. يعني ما يمكنش اخويا راك تدمر راسك دابا، راه دابا الخرجه راه عندك سهله. دابا بدر، كيوقع دابا في الحياه، في العلاقات العاطفيه، ولا الواحد كيكون معذب وكي كي شوف، كنا بدر وقعتنا كنا في شي علاقة وكنا معذبين فيها، وكنقولوا الحل هو الزواج باش ما نبقاوش معذبين. ولكن فاش كتزوج عاد كتزيد تعذب. كتزيد تعذب وكتكون الخرجه صعيبه. شوف دابا منين دابا انت في واحد العلاقة مازال ما خطبتي ما تزوجتش وباقي عندك الشكوك، انا ما نكذبش عليك، انا ما نقدرش نعيش مع الشك. شفتي، راه حجره تدخل لك في راسك يخرجوها لك، الشك لا دخل راه ما تيخرج. اي، صعيب الشك اخويا. راه غتبقى عايش معاه في الحياة مع الشك في علاقه. مع السيدة او لا مع السيد. بالنسبة للمراة اخويا، راه العيش مع الشك راه كتدخل راسك للجحيم. ما مزيانش، ما مزيانش اخويا، ما مزيانش اخويا. الله يحفظك. شكرا بزاف بدر، شكرا على قبل رضا، شكرا لك حبيبي، شكرا غزال. شكرا جزيلا. مرحبا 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 اخويا، مرحبا مرحبا. زهير، اش اخبارك؟ بخير؟ خويا مومو، السلام عليكم، كي داير؟ بخير؟ هانيه؟ الحمد لله، كلشي بخير، مرحبا اخويا زهير، الحمد لله كلشي بخير حبيبي. لي الشرف اليوم نهضر معك اخويا، شحال هادي وكنبغي نهضر معك، والحمد لله اليوم. مرحبا حبيبي. مرحبا، وكنشكرك بزاف على البرامج ديالك والله. مرحبا حبيبي، vraiment الصراحه. واجب حبيبي، مرحبا غزال. شنو بتقول لرضا؟ اخويا رضا، كما قلتي انت، قلتي واحد الهضرة مهمة ما خليتينا حنا ما نقولوا. يمشي يرتاح، يرتاح اول حاجه. اول حاجة يمشي يرتاح، يجلس مع راسو اول حاجه. يرتاح ويفكر مزيان، حيت الزواج ماشي ديال التفليه، ماشي ديال الشك، ماشي ديال بزاف د الحوايج. ويمشي يرتاح مع راسو ويفكر مزيان، وإلا تا عنده الشك ولا دارت ليه شي حاجة في راسو، يشوف شي واحد، شي صاحبو، شي واحد ولا شي واحد اللي عنده خبره في هذا الشيء. وزايدون en plus de ça، كاع الحاجة اللي فيها الشك كما كنقولوا حنا حرام. صافي، ما بعض الظن اثم اخويا. إيه. خيرها في غيرها، والله يسهل على الجميع. حنا ما نظلموا حتى شي واحد، وانما هو الحياة هذه ماشي، الزواج ماشي ديال نهار ولا ديال يومين ولا ديال سيمانه ولا، يعني راه مستقبل، هذاك راه مشروع، ماشي حاجة ديال كليه. زواج ليله. اي حاجه. تدبير عام. اي حاجه. الله يرحم الوالدين اخويا مومو، راك عارفو. وعزيز عليا انت بزاف. عزيز حبيبي. كتهلا في الوالده. الله يحفظك حبيبي زهير. كنقول المغاربة من هذا المنبر هادو يتهلاو في الوالدة ديالهم. الله يحفظك حبيبي. راه الوالدة هي كل شيء. الله يحفظك حبيبي. الوالدة هي كل شيء، هي l'essentiel ديال الحياه. الله يحفظك حبيبي، شكرا بزاف، معلومة اخويا. وكنشكركم بزاف وكنشكر ايت راديو بزاف. شكرا اخويا حبيبي، الله يحفظك اخويا زهير، كاين برشا. الله يحفظك اخويا، الله يخليك عليك، والله الا راك عزيز عليا غير بالوالده بالله. الله يحفظك حبيبي. شكرا بزاف. الله يحفظك اخويا زهير، شكرا بزاف، شكرا لكم. باش ديروا معنا الماتش ممتاز ممكن 05 30 330 330.